السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون الشباب والبنات؟ ان شاء الله زينين. وياكم محمد العبيدي اخوكم. شلونكم ابطالنا؟ اليوم راح نشوف هجمة اخونا هدير على town 11 مسح، هجوم ساحرات 20 ساحرة. طبعا اول ما استخدم اثنين jump الجنود 20 ساحرة، ودعم اتصور golem و wizard، ملك وملكة والملك الجديد، واثنين تسريع واثنين jump، واحد تجميد، واحد سم، وواحد مسرع. خلينا نشوف الهجمة. نزل الدعم، ملك والملكة والملك الجديد، استخدم الساحرات، اشتغل الدفاع الجديد النسر. طبعا قاعد يضرب على الملك. صار الطحين. وين سحلولي؟ لو يجي ميك هجمة المرشدي. ويلي على المرشدي موتني، علتك على ال town 10. مسح مسح مسح. تفلش الدفاع الجديد والملك الجديد مشغال ما شاء الله. والساحرات طلعن. طبعا الساحرة طلع 16 جمجمة، 8 ب8، وإذا ماتوا يطلع من جديد. وعلى هالرنة طحين ناعم. نسرع الهجمة شوية، شغل حلو. ساحرات منا، الملك مال هدوري مات وذن دا يشتغلن. طبعا الجدار مالته فول بركاني ومفولة 11. اوه طقت جنطهم. يمكن 20 جمجمة ماتت. حلو، شغل حلو، عاشت ايدك هدوري. طبعا هذا اول فيديو لاول قناة، ثاني فيديو لاول قناة. وهسه راح نشوف هجمة اخونا جوست، هم هجمة حلوة على town 9، هجمة حلوة ومرتبة، هم مسح بطل حمادة. شبابنا كلكم ابطال اكيد، كلكم تهجمون على حلو. طبعا قناة اليوتيوب سويتها يوم 1/1/2016، حتى كل راس سنة نحتفل بيها. هنا 2 سم قتل الدعم نهاء. البيكا يوصل اللي جاي وراح يفتر اكيد. والله طاب زين نعمة. طلع. نزل الهوك، اهم شي الهوك. شغل حلو، استراتيجية حلوة. حلو، ساحرات 2 max دعم اتوقع. اخهم دم او جانت بو دم دم. ايه حلو حلو. البيكة هنا واحدة طقت اللخ، بس الدم موجود. تنسيق حلو، شغل حلو. طالنا اكيد نريدكم اقوى ونريدكم احسن. راونا هجماتكم حتى ننزلها، ولا تنسون تسوون اشتراك بالقناة ولايك وتعليق حتى قناتنا تصعد. مع تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.